ራሱ በረሱል አሚን በበላው ንጉሱ ለእኛ እንደተገረ በጣም መደገፉ ሰሞነ እያነሱ ማበድ መንገብገቡ اللهم صل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم يا ما حطوا جائن فجدوا عرف العرف وجاجم تصفوا يا لبجتنا كان دلائي بسوا يدخل جربتا ما فتاك الرسول توسلي ودهك توصل الرابو وجهتها يكون سمان جسيك يوكاي وعده فممكن عطفه شعر جاجتنا نجاز جابلك شعر جاجم جاجرهم شوق يفيد والده